حتى نفهم أصواتنا بطريقة أفضل لازم نتعرف على آلتنا البشرية يلي هي الصوت. لهيك رح حاول أعطي صورة عامة وشاملة عن أهم التفاصيل اللي لازم نعرفها عن هذا الموضوع. vocal cords أو vocal folds يعني الحبال الصوتية أو الطيات الصوتية، هي عبارة عن زوج من هياكل متعددة الطبقات من أربطة وأنسجة عضلية مغطاة بغشاء مخاطي، بتكون ثلاثية الأبعاد أي إلى طول وعرض وعمق، وبتمتاز بلونها الأبيض بسبب قلة مرور الدورة الدموية عبره. بتتوضع بعلبة الصوت أو ما يسمى صندوق الصوت بقمة القصبة الهوائية يلي منقدر نحددها عند الرجال خلف تفاحة آدم، أما عند المرأة يحدد موقعها خلف أول نتوء بالرقبة. الصوت يلي بتتلقاه الإذن هو مانو غير عبارة عن ذبذبات الحبال الصوتية نتيجة مرور الهواء من خلالها وهي بحالة إغلاق. فإذا الحبال الصوتية بتتوضع بشكل عرضي داخل الحنجرة، تكون موصولة من الأمام عند مقدمة الرقبة ومفتوحة من الخلف عند التنفس، ولما بدنا نصدر صوت بتصير بتسكر وبتفتح من الخلف. الحبال الصوتية عند الرجال بتكون عموما أطول من الحبال الصوتية عند النساء، وهذا الشيء اللي بيعطيها خاصية الصوت العريض وصعوبة الغناء بمرحلة البلوغ عند الذكور. هلا كل ما طلعنا بالنوطة لفوق بتصير الحبال الصوتية أطول وأرفع والاهتزازات بتصير سريعة، بينما كل ما نزلنا بالصوت لتحت بتصير الحبال الصوتية أعرض وأقصر والاهتزازات بتصير أبطأ. خلونا نشوف كيف بهذا الفيديو الصغير يلي مأخوذ عن تنظير للحبال الصوتية عند دكتور. حابب تخسر صوتك ومو عارف كيف؟ وشو هي الأعراض اللي لازم نتجاهلها لما الصوت بيتعب حتى نستهلكه للآخر ونصير مع الوقت نخسره بكل مرة أسرع وأسرع؟ أول شيء بتعمله إنه دائما وأبدا خذوها قاعدة بإنه تغنوا بدون تحمية، وإذا بلشنا نحس بقرص خفيف بمؤخرة الحنجرة ما تقلقوا، لأنه هي مؤشر كتير بسيط بإنه نحن على الطريق الصحيح. فبنتجاهل الموضوع وبنكفي تمرين وغناء حتى نصير نحس بألم أكبر وتراجع بالأداء. لحد هون الموضوع لسه مانو خطير، مو مشكلة، كمان بنتجاهل الموضوع وبنكفي تمرين، لأنه أصلا لازم يكون عندنا إصرار أكبر بمحاولة التمرين والغناء وتجاهل الألم تماما حتى نضيف لكل هي الأعراض التخريش وبحات الصوت. بهي الحالة يفضل عدم أخذ الاستراحة مطلقا حتى نواصل الضغط على الحبال الصوتية لأذى أكبر ونتائج أفضل بخسارة الصوت، بالإضافة لتراجع الأداء لدرجة إني أحس إني عم أبذل مجهود عضلي كتير كبير ويدوب في صوت، وهيك حتى سبب التهاب بالحنجرة بسبب الاستخدام المفرط للصوت. هلا الحلو بالتهاب الحنجرة إنه بسبب تضخم بالحبال الصوتية، وهذا الشيء بيأثر على أداء وعلى تلبية الحبال الصوتية للنتيجة المطلوبة، وبالإضافة لتغيير بطبيعة الصوت مما يؤدي إلى بذل مجهود أكبر وصعوبة أكثر بالأداء مع حنجرة ملتهبة. طبعا هون نحن بنكفي تمرين رغم كل المؤشرات، لأنه دائما نسعى أن نكون الأفضل ولو هالشي كان على حساب صحتنا. فإذا إذا كفينا التمرين على هي الوتيرة بوعدكم بظهور حبيبات غير شكل على الحبال الصوتية اللي بتزينها من كل جهة للحصول على الكتل على الحبال الصوتية ولا أذى أكبر يستمر لفترة أطول. يرجى متابعة التمرين، فإذا يرجى بالنهاية تجاهل جميع هي الأعراض والإصرار على الهدف بخسارة الصوت بطريقة مضمونة تستمر لفترة طويلة. My home, sweet home. للأسف إنه ما بنسمع لأجسادنا غير لما ببلش شي يوجعنا، بينما لما بيكون جسمنا بحالة سليمة ما بنحس فيه وبناخده من المسلمات. شيء كتير مهم نعرفه عن أجسامنا بأنه أجسامنا لها طريقتها الخاصة بالتواصل معنا، فإذا قدرنا نفهم هاي اللغة رح نقدر نفهم شو عم يحاول جسمنا يخبرنا عنه. فلما بنختبر أعراض ما فما هي غير طريقة الجسم ليساعدنا ويحمينا، فهي جسمك عم يقول لك بأنه من خلال هي الأعراض في شيء مو صح ولا صحي عم نعمله تجاه أنفسنا وأجسادنا. هلأ شو له على هذا الكلام كله بالغناء؟ المقصود بانه اذا حسيت بألم ما انت عم تتمرن او عم تغني فهي جسمك عم يقول لك بانك عم تستخدم صوتك بطريقه غير سليمه وغير صحيه. حاول تدور على طريقه ثانيه لاصدار الصوت لحتى ترجع تخلق التوازن المطلوب لسلامه جسمك وصوتك. فبدل ما اكره الالم وقاومه وجير عليه
اسمع له وحاول افهم شو عم يحاول يخبرني عن سوء استخدامي لصوتي ولجسمي. فإذا لما بتتمرن حاول تتمرن بوعي حاضر لجسمك وكيانك، وانتبه لأي إشارة من الجسد ولا تتجاهلها ولا تتجاهل أي ألم أو تراكمه، ولا تنسى تكون عطوف ولطيف بالتعامل مع نفسك أثناء التمرين، بالإضافة إنك تكون فضولي لاكتشاف صوتك وجسمك وكيف بيتعاونوا مع بعض، وتعرف كيف تستخدم الصوت وإمتى ما تستخدم الصوت وتريحه لصوت صحي بيخدمك ويدوم أطول. إذا حابين تعرفوا كيف خلوكن معي بالحلقة الجاية لنحكي عن هذا الموضوع بالتفصيل. بيس.